درسنا اليوم أيها المبرمجون نتابع ميزات نافذة الفتح. الآن سوف نتعلم كيف نغير عنوان هذه النافذة. نلاحظ أن هذا العنوان تغير إلى OpenMDR إشارة تعجب، وعندما نختار ملف إكسل معين يتغير هذا الزر إلى نص نحن نحدده هو Go إشارة تعجب. البرمجيات الباقية هي نفسها، لكن نحن اليوم سوف نرى كيف تم إضافة السطر الأول والسطر الثاني. السطر الأول تابع إلى عنوان نافذة الفتح تم تغييره. السطر الثاني تابع إلى عنوان الزر الذي اسمه bottom name إلى نص نحن نحدده. فإذا البرمجيات تبدأ بمتغير أول متغير ثاني. المتغير نعطيه أمر لفتح النافذة، وهنا نعطي أمر لكي نحدد فقط ملفات الإكسل التي سوف تفتح، ومن هنا نعطي أمر فقط نحدد ملف إكسل واحد، والأمر التالي هو لتحديد المسار المطلوب إظهاره مباشرة. وهذا هو السطر الخاص لدرس اليوم: تغيير عنوان نافذة الفتح، وتغيير اسم زر الموافق، ومن ثم إظهار النافذة. وفي الأخير يوجد if شرطية تقول إذا المستخدم لم يختار أي ملف تظهر له رسالة. وفي آخر مطاف نلغي ميزة إظهار الملف من الذاكرة. نلتقي غدا إن شاء الله في ميزة جديدة بأمان الله.